اللهم صل على محمد شفاء القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها. اللهم صل على محمد شفاء القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها. اللهم صل على محمد شفاء القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها. اللهم صل على محمد شفاء القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها. اللهم صل على محمد شفاء القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها. اللهم صل على محمد شفاء القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها. اللهم صل على محمد شفاء القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار